شايفين بقى الهمبرجر الجميل ده؟ شايفين الحاجات الطعمه، الحاجات الجميله دي؟ حاجه كده عسل، حاجه انت اللي عاملاها في البيت، حاجه كده اخر طعامه ان شاء الله. بقى ايه، شوف بقى طريقتنا ونعمله ازاي مع بعضينا ويطلع معانا ايه تحفه وجميل كده، وحاجه كده انت اللي عاملاها بايدك بنظافه كده وبجمال، ويطلع معاكي حاجه مفيش بعد كده. ولادك بقى يحبوه احسن ما بيشتروه من بره بكتير بمراحل. يعني اللي بره ده انت مش ضامنه هو معمول ازاي، لكن انت في البيت عاملاه عارفه انت حاطه فيه ايه، وطالع معاكي تحفه وفي منتهى الجمال زي ما انت شايفه كده، وانت اللي حاطه فيه المكونات بتاعته عارفه انت حاطه فيه ايه، وطعمه احسن من بره بكتير. هنشوف بقى مع بعضينا عملناه ازاي. بقى هنشوف بقى وصفتنا الجميله والهمبرجر الجميل ده، هنشوف عملناه ازاي بطريقه بقى سهله وبسيطه، ومكونات طبعا ايه يعني حاجه كده كلها موجوده في البيت ما شاء الله، وتعملي حاجه كده نظيفه وحاجه جميله، حاجه كده تحفه انت اللي عاملاها وعارفه مكوناتها ايه.